شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بعثه الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأسأل الله أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، ونسأله جل وعلا أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل، وأن يهيئ لنا من أمرنا رشدا. حياكم الله في بيت من بيوت الله وفي روضة من رياض الجنة بإذن الله. في هذه المجالس التي هي رياض الجنة كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قالوا: يا رسول الله وما رياض الجنة؟ قال: حلق الذكر. وقال عليه الصلاة والسلام: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله في من عنده. وكذلك حديث الملائكة السياحين. واستفاضت السنة في ذلك الأمر وفي الحث على مجالس الذكر. الذي سنقف معه هي هدايات من القرآن، ولكن العجب قبل أن نبدأ في هذا الأمر هو أننا العجب هو ممن يعلم ولا يعمل. الجاهل قد يعذر كما سيمر بنا حتى تقام عليه الحجة بالعلم، ولذلك قال الله جل وعلا: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. فلا تقام العذاب ولا يكون إلا إذا أقيمت الحجة. لكن الإشكال من يعرف ماذا يقربه من ربه، ومن يعلم أن هذه الدنيا هي دار العمل، وأن الآخرة هي دار القرار، ومن يعلم بأن هذه الدنيا ليست لعبد ولا لأحد مقر، ومن يعلم بأنه من يعمل في هذه الدنيا مثقال ذرة كان من الخير أو كان من الشر فإنه سيحاسب عليه ويجزى به. ثم تجده ليس في حياته ترجمة لهذا وأثر لهذا العلم. هذه هي المصيبة. النبي صلى الله عليه وسلم حينما أخبر عن ثلاثة كان جالسا مع أصحابه فإذا بثلاثة نفر دخلوا، أحدهم وجد فرجة في الصف فجلس، والآخر
نظر فاستحيا فجلس وراء الصف، والثالث نظر يمينا وشمالا ثم مضى أعرض. فقال عليه الصلاة والسلام: ألا أخبركم بخبر النفر الثلاثة؟ أما الأول آوى فآواه الله، وأما الثاني استحيا فاستحيا الله منه، وأما الثالث أعرض فأعرض الله عنه. نسأل الله العافية والسلام. هذه مشكلتنا يا أخوان. عند الموت لا يتحسر أحد على دنيا أبداً. لا تجد أحداً عند موته يقول: يا ليتني ملكت عمارة أو توليت إمارة أو رئاسة أو وزارة أو ملكت مالاً أو تزوجت من الحسناوات كذا وكذا، أبداً. إنما يقول: رب ارجعون لعلي أعمل صالحاً فيما تركت، يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. هذه هي التي يجب أن يقف معها كل عاقل. القرآن كلام الله، منه بدأ وإليه يعود. وأرسل الله عز وجل، أنزل الله هذا الكتاب وأنزل الكتب من قبله لأجل بيان ما يدعى إليه الناس. الله خلق الخلق لغاية، لم يخلقهم لعمارة الأرض ولا لبناء الدور ولا لشيء من هذا، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. والغاية هذه تحتاج إلى بيان. كيف يعرف الناس هذه الغاية؟ كيف يسلكون الطريق الذي به يحققون الغاية من خلقهم ومن وجودهم؟ كيف ينهجون المنهج الذي يحصل به نجاتهم؟ فأنزل الله عز وجل، أرسل الرسل وأنزل الكتب. أرسل الرسل مبشرين ومنذرين: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهداً ومبشراً ونذيراً وداعياً إلى الله بإذنه وسراجاً منيراً. هذه مهمة الرسل عليهم الصلاة والسلام، وهذه مهمة محمد عليه الصلاة والسلام. إنا أرسلناك شاهداً ومبشراً ونذيراً وداعياً إلى الله بإذنه وسراجاً منيراً. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر. هذه المهمة قام بها عليه الصلاة والسلام وما فتر، حتى أنزل الله جل وعلا عليه: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. هنا بكى أبو بكر وقال عمر: والله ما بعد التمام إلا النقص. ما بعد الكمال دام أنه كمل الدين وأتم الله النعمة فليس بعد ذلك إلا النقص. ولما قال لأصحابه عليه الصلاة والسلام: إن عبداً خيره ربه بين أن يبسط له وتفتح له كنوز الدنيا وبين لقاء ربه فاختار لقاء ربه، فبكى أبو بكر. فقال الناس: ما لهذا الرجل يبكي؟ لأنه علم رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم يخبرهم بأنه انتهت مهمته وأنه عليه الصلاة والسلام سينتقل إلى ربه. الله جل وعلا يقول عن هذا القرآن: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور
ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. هذا هو القرآن، هذا هو وصف القرآن. بل إن الله جل وعلا قال عن هذا القرآن آية عظيمة أجملت مهمة هذا القرآن: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم في كل شيء، أقوم في العقيدة، في التوحيد، أقوم في العبادات، أقوم في الأخلاق، أقوم في المعاملات. قرآن يحيي القلوب الميتة. القرآن سمعه الكافر فاعترف بأنه حق وإن لم يهتدي. الوليد بن المغيرة سمع القرآن وأقسم أنه حق. أبو طالب سمع القرآن وأقسم أن النبي على الحق. عتبة بن ربيعة سمع من النبي صلى الله عليه وسلم القرآن، سورة فصلت، وعاد إلى قومه وهو وجل خائف، وقال: يا قوم خذوها عني، خذوها مني، اجعلوا هذا الأمر إلي، دعوا محمد. والله الذي أتى به عليه الصلاة والسلام، يقول: والله الذي أتى به إنه حق، وأنه سيكون له قبول وله أتباع. دعوه، إن قتلته العرب كفيتم شره، وإن أظهره الله ما فاتكم شرف ولا خير. وعلى هذا سمع القرآن الكافر فكاد قلبه أن يسقط. جبير بن مطعم أسر ابنه في بدر، وأتى جبير يريد ابنه، ووصل المدينة، وإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم في صلاة المغرب يقرأ القرآن، يقرأ في سورة الطور، وجبير يسمع هذا الكلام العظيم، يسمع. والنبي صلى الله عليه وسلم قال جبير: فلما بلغ قول الله جل وعلا: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون. أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون. يقول جبير: كاد قلبي أن يسقط. هؤلاء المتكبرون، هؤلاء المتغطرسون، هؤلاء الجاحدون، هؤلاء الظلمة، هؤلاء البغاة، أما سألوا أنفسهم من خلقهم؟ أما سألوا أنفسهم من صورهم؟ أما سألوا أنفسهم من أنطق ألسنتهم؟ أما سألوا ألسنتهم من فتق أسماعهم؟ أما سألوا أنفسهم من يجري الدم في عروقهم؟ يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. كريم ليس لكرمه حدود. كريم. الكافر كافر جاحد، ويطعمه ويسقيه ويشفيه ويؤويه، وهو كافر جاحد. العبد لا يشكر نعمة الله التي أنعم عليه ويعطيه
ولا يسأل جل وعلا. لكن انظر أنت أيها الإنسان، نعمة تغفل عنها، أنت تسأل عن نعمة الله في طعامك وشرابك ولباسك ومركبك ومسكنك، ما تسأل إلا عن ماديات الحياة وشهوات الحياة الدنيا، ما سألت عن أمور في نفسك. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك، صورك، جملك، حسنك في صورة شاءها جل وعلا. شاء أن يجعلك طويل القامة، قصير القامة، نحيف، متين، أبيض، أسمر، كما شاء جل وعلا يصورك. ما اخترت صورتك أنت أبدا، أنت ما اخترت صورتك ولا اخترت وزنك ولا طولك ولا عرضك، الله عز وجل يصورك كيفما شاء. ولهذا إبراهيم عليه الصلاة والسلام لما أتى إلى أبيه وقومه وقد عبدوا الأصنام وهو يجادلهم عن هذه الأصنام التي يعبدونها، فما كان لهم جواب إلا أن قالوا إنا وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. والله إحنا مقلدون، نحن مقلدون، ما عندنا شيء، نحن قلدنا آباءنا. كثير من الناس يا أخواني إذا سألت هذه عاداتنا، هذه أمورنا، باطل. لا، ما هي مشكلة يا أخي، إيش معناته هذول كلهم كافرون في النار؟ يا أخي من قال هذا يا أخي؟ نحن نقول لك هذا الفعل وما حكمنا على الأشخاص، نقول هذا الفعل لا يجوز، هذا الفعل محرم، اتق الله. إنا وجدنا، عاد حتى في الشرك وجدنا آباءنا على أمة وإن على أثرهم. قال أفرأيتم ما تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون. هذه الأصنام التي تعبدونها، وهذه الآلهة التي تركعون لها وتسجدون لها، وهذه الأشجار التي تطوفون بها تعتقدون أنها تضر وتنفع، إنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. هذا ربي، هذا ربي حقيقة، هذا إلهي الذي خلقني من التراب، من العدم. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا، وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه، وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب، إن ذلك على الله يسير. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج، ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها، وترى الفلك فيه مواخر ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل، وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى، ذلكم الله ربكم له الملك. والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير، إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم، ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. أول نداء في القرآن، أول نداء في القرآن ما هو؟ اقرأ القرآن. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الله خالق كل شيء، الله خالق كل شيء، كل شيء، وهو الواحد القهار. خلق السماوات، خلق الأرض، خلق الجبال، خلق الشجر، خلق الدواب، خلق الناس، خالق.
جل وعلا. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله، ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله. عجيب يا أخي، عجيب حال أناس يتجرؤون على الله وهم يعلمون علم يقين بأن الله هو الخالق المالك المدبر، وأنه جل وعلا يعلم ما تصنع، لكنه عز وجل يملي، لكنه لا يهمل. يملي ويمهل لكنه لا يهمل. سيكون الحساب دقيق، فمن يعمل مثقال ذرة خيراً يره ومن يعمل مثقال ذرة شراً يره. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجراً كبيراً. هذا في سياق سورة الإسراء. بدأ الحديث عن إسراء لما أسري بالنبي صلى الله عليه وسلم، ثم عن حال بني إسرائيل: وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. موسى عليه الصلاة والسلام أنزل إليه كتاب، هذا الكتاب أمر بنو إسرائيل أمروا بأن يتبعوا هذا الكتاب، لكنهم كفروا، أبوا، تجبروا، تغطرسوا، وهذا خاص بهم. لكن أما هداية القرآن والأمر بالقرآن فهو عام، ليس لبني إسرائيل، لكل الخلق. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. لكن مع ذلك من استجاب فله البشارة، يبشر الذين آمنوا فله بشارة بأجر عظيم. ومن لم يستجب فعليه النذارة. قال الله جل وعلا: يبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. الذين لم يؤمنوا بالله وبرسوله ويعملوا بمقتضى هذا الكتاب، ومقتضى الإيمان بهذا الكتاب هو الإيمان باليوم الآخر، يوم الجزاء، يوم الحساب، يوم يقف الخلائق كلهم بين يدي الله لا يغيب عنهم أحد، حفاة عراه غرلا بهما، يناديهم: يا فلان ابن فلان اقدم للعرض على الله. وتصور نفسك وأنت تدعى تنادى في ذلك الموقف: اقدم للعرض على الله. هنا تكشف الخبائث. أهل الإيمان لهم بشارة، أجر عظيم كبير، والذين أعرضوا وتكبروا لهم النذار، عذاب أليم. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير، وكان الإنسان عجولا. هذا الإنسان مسكين، يدعو على نفسه، يدعو على أولاده، استعجل. لماذا لا تدعو بالخير؟ نهى النبي صلى الله عليه وسلم: لا تدعو على أنفسكم ولا على أهلكم أولادكم، أنك ربما تدعو مرة يغضبك ولدك، تغضبك زوجتك، أنت نفسك يعني يبلغ بك الغضب من أمر من الأمور، فتدعو على نفسك، تدعو على مالك، تدعو على زوجتك، تدعو على أولادك، فتوافق الدعوة ساعة استجابة، فيقع الأمر فتندم الندم الكبير. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. عجل، مستعجل يا أخي، مستعجل. الصحابة رضوان الله عليهم يأتون إلى النبي صلى الله عليه وسلم، طال عليهم الأمد 13 سنة وهم يعذبون في مكة، والنبي صلى الله عليه وسلم تحت ميزاب الكعبة متكئا على بردة، يأتي خباب: يا رسول الله انتصر لنا، ادعوا على هؤلاء، إنكم قوم تستعجلون، اصبروا اصبروا.
أتي إلى الإمام أحمد قالوا له: يا إمام، ما هذا الحال الذي نعيشه؟ قال: وما هو؟ قالوا: نقرأ القرآن، نعلم القرآن، ثم يقال لنا القرآن مخلوق، ويظهر على المنبر فيخطب فينا، تخطب الخطب ويقال القرآن مخلوق. يعني لا بد، إما تؤمن وإلا تعذب، إما أن تقول القرآن مخلوق. قال: فما خبر القلوب؟ ما خبر القلوب؟ قالوا: ثابتة. قال: إذن لا تخاف. كلام الثبات، كلام من يثبت. وجعلنا الليل والنهار آيتين، من الآيات الدالة على ربوبية الله، لأن من آمن بتوحيد العرب كانوا يؤمنون بتوحيد الربوبية. الإشكال عندهم المشركون، الإشكال عندهم في توحيد الألوهية، ما عندهم مشكلة في توحيد الربوبية. هم يعترفون بأن الله الخالق وهو المالك هم يعترفون بهذا، لكن الإشكال ما يعترفون بأن تصرف العبادة كلها لله. أجعل الآلهة إلها واحدة إن هذا لشيء عجاب. تعودنا على هذا الأمر، 360 صنم يا أخي موجودة في الكعبة في الحرم، أين وديها هذه؟ محمد يريد يجعلها واحد. إذا استخدم العقل مجرد من الدليل أضل صاحبه، أضل صاحبه. ولذلك حتى القرآن ما ينفع صاحبه إذا لم يكن يفهم القرآن ويعرف معنى القرآن، ما يفيده. العلم لا يفيد صاحبه إذا لم يكن هذا العلم بفهم، ثم يتبع الفهم عمل. الله عز وجل لما قال لنبيه عليه الصلاة والسلام: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، قل هذه منهجي، هذه طريقتي. حتى بوب عليها الإمام الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في كتابه كتاب التوحيد، قال: باب وجوب الدعاء إلى لا إله إلا الله. يعني وجوب الدعوة، بمعنى علمت، عملت، ادع. لا تقول خلاص أنا ما علي من غيري، كلام أنا. قل هذه سبيلي، هذه طريقي، منهجي، لكن ادع على علم، لا تدعو على جهالة، على علم بما تدعو إليه، وعلى علم بحال المدعو، وعلى علم بالوسيلة والطريقة التي تدعو بها. لا بد حتى يكون الدعوة لها أثر. وأما قضية يعني استخدام العقل مجردا لهذا قال الله جل وعلا: وجعلنا الليل والنهار آيتين، علامات، آيات دالة على ربوبية الله جل وعلا وعلى استحقاقه جل وعلا للعبادة وحده لا شريك له. فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. طيب، بعد هذه الأيام والليالي التي نعيشها يا أخوان، نعيش ونأكل ونشرب ونذهب ونأتي، ويعني أحدنا ينظر في وجهه في المراية 10 مرات قبل ما يخرج. يعني لابد يكون ديننا ما حرم علينا هذا. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. لكن قبلها قال الله عز وجل: وكلوا واشربوا لا تسرفوا. كل مسألة حياتك هي كلها هذا المظهر والأكل والشرب. لما قال الله عز وجل: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. هذا هو الحق، هذا الذي يجب أن تشتغل به، هذا الذي يجب أن نشغله. ولذلك اسمع الآية التي تأتي بعد هذه الآية في سورة الإسراء: وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. تصورتوا هذا الحال يا أخوان؟ هل تصورتوا هذا الحال؟ هل تصورتوا إذا وقفنا حفاة عراة في ذلك الموقف ورأينا طيرا وليست بطير؟ ما في الجو طير يا أخوان، ليست صقور ولا حمام لا، هي الكتب، هي الصحائف، هي سجل الأعمال اللي قدمتها وعملتها تطير. آخذ كتابه بيمينه يباهي به الخلائق: هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. هذا أجرتكم، هذا جزاؤكم، عطاء غير ممنون، ما فيه من رب العالمين. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول، هذا استقبل كتابه بيمينه وجهه أبيض مسفر يباهي الخلائق. لماذا؟ لأنه كان في الدنيا يعلم بأن هنا ملك يسجل وهنا ملك يسجل. على من تملي يا أخي؟ على من تملي؟ على الملك الذي على اليمين أم على الذي على الشمال؟ الذي على اليمين يكتب حسنات والذي على الشمال سيئات، ويوم القيامة يعرض عليك هذا الكتاب. صاحب اليمين دائما أعماله على اليمين، أعماله في الخير، أعماله قربات، يتحرى الخير، يتحرى الأعمال الصالحات. اقرأ كتابك. فلما يرى كتابه يفرح به ويباهي الخلائق بكتابه. أما الآخر ماذا يقول؟ يا ليتني لم أوت كتابي ولم أدري ما حسابي، يا ليتها كانت القاضية، ليتني حينما أكل التراب عظمي ولحمي وعصبي، ليته مع أنه أفنى هذا البدن ليته أفنى هذه الحبة. عجب الذنب هذه الحبة الصغيرة التي كحبة البن، كحبة القهوة صغيرة في آخر العصعص، ليته حينما أكل هذا البدن كله، شو ما أكبره كله، ليت أكل هذه معها ريحني. لكن الأمر ما هو بلك، الأمر ما هو لك، أنت مملوك. اليوم تصحى الآن: ما أغنى عني مالية، حللت وحرمت على كيفي، سهرت الليالي، ذهبت خاصمت هؤلاء، أحببت هؤلاء، أبغضت هؤلاء لأجل المال. ما أغنى عني مالي، هلك عني سلطاني، الجاه والمكانة. لكن المشكلة ما هي؟ ليتها حسرات يا أخوان وتنتهي. ما أغنى عني مالي، هلك عني سلطان، ليتها بس حسرات وتنتهي. لا، يأتي الأمر من الله: خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. قالوا تدخل هذه السلسلة التي لو وضعت حلقة منها على جبل من جبال الدنيا لحولته تراب. سلسلة بكاملها لك أنت، مع أن هذه السلسلة لو وضعت حلقة منها على جبل من جبال الدنيا تنسف يصير تراب، فتدخل من فمه وتخرج من دبره، يسحب بها. وقيل توضع في عنقه، وقيل يغل بها أيديه في عنقه، يسحب بهذه السلسلة. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. ما مصيبته؟
إنها والله المصيبة. توحيد يا أخوان، التوحيد يا أخوان، الله الله، حققوا التوحيد. للأسف الشديد التوحيد مقدوح. كل خطيئة تعملها اعرف بأنها قدح في توحيدك، لأنك لو عظمت الله ما عصيته، لو عظمت الله ما تجرأت على معصيته، لو عظمت الله وعلمت بأن الله مطلع على سريرتك والله ما تتهم أخاك بسوء، ما يمكن، لأنه مطلع جل وعلا على سريرتك. والله ما تقابل أخاك تبتسم له وقلبك عليه له مبغض، ما يمكن. كيف يصير هذا يا أخي؟ ما يمكن يا أخي. والله ما تفعل الجرائم في الخفيات ثم تأتي في المسجد تركع وتسجد، لأنك عظمت الله. توحيد عندك بأن الله يراك. حديثان يدلان على عظمة هذه الكلمة لا إله إلا الله. شخص يأتي ب99 سجل يوم القيامة ملئت ذنوب وخطايا، ويأتي مشفق، لكن يأتي وهو محقق للتوحيد، محقق للا إله إلا الله. فتوضع 99 سجل في كفة ولا إله إلا الله في كفة، فترجع لا إله إلا الله وتطيش 99 سجل. لما؟ كان يعرف بأن الله عز وجل هو المعبود الحق لا معبود سواه. ما يعظم الناس، ما يستحي من الناس ولا يستحي من الله، ما يستخفي من الناس ولكنه لا يستخفي من الله، ما يراقب الناس ولا يراقب الله، ما يعظم الناس ولا يعظم الله، ما ينظر إلى أوامر الناس ونواهيهم ولا ينظر إلى أوامر الله ونواهيه. لا، يوسف عليه الصلاة والسلام غلقت امرأة العزيز الأبواب. شاب غريب، ذو حال الشباب، نسأل الله نصلح أحوال الشباب، غريب ليس معه أحد ولا يعرف أحد، وزيادة على ذلك غلقت الأبواب، باب وراء باب، ما حد يدري. وفوق هذا امرأة العزيز من يستطيع أن يؤذيه، لأن المسألة محصنة أمنيا محصنة. وفوق هذا لابد أن تكون جميلة، لا يمكن العزيز أن يتزوج امرأة ذميمة، لا يمكن، سيختار خيرة القوم. وغير مع ذلك شاب غريب، وأيضا لم يكن هو الذي راودها ولا هو الذي اقتحم عليها دارها ولا هو الذي استغل خلوتها، لا، هي التي صنعت هذا كله. ثم قالت له هيت لك، جاهزة، يلا. لكنه تحرك الإيمان في قلبه، رأى برهان ربه، تحرك القرآن الإيمان في قلبه، عرف بأن الله مطلع عليه، علم بأن الله يراه، علم بأن الله يسمعه، علم بأنه سيوقف غدا بين يدي الله فيسأله عن ذنبه فتتكلم جوارحه. يوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون، وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. أنطقنا الله، فتشهد اليد، تشهد الأذن، تشهد العين، يشهد الله أكبر. فإذا جواب يوسف معاذ الله، أستعيذ بالله، ليس هذا خلقي أن أتجرأ على ربي، إنه ربي أحسن مثواي. فما كان كرامته من الله، كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. ما فيك من خير يا أخي ليس منك، لا تظنه شطارتك يا أخي، لا تظنه ذكائك، لا تظنه قوتك. والله أن هناك في الجرائم وفي البصائم من هو أذكى منك، وربما يحفظ من النصوص أكثر منك، لكن الله من عليك بنعمة الهداية. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. أفمن شرح الله صدره على الإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله.
هذا. ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم. الله أنعم عليك فلا تكفر النعمة، أنعم عليك بالهداية، أنعم عليك بالتوحيد، أنعم عليك بمراقبته، أنعم عليك بأن تخافه وتتقيه. لذلك احذر أن تتجرأ على الله، احذر. إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين، فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين. يوم القيامة براءات كبيرة يا أخوان. اليوم لما تقول للإنسان يا أخي هذا الأمر، قال وإيش أسوي يا أخي؟ لا بد أسوي كذا. ليه؟ يا أخي أنا من قبيلة وأنا مع ربعي، إن دخلوا النار دخلت وإن دخلوا الجنة دخلت. والله يا أخي ما يبقى عليك كيفك، أنت عبد. ما قال هذا النبي صلى الله عليه وسلم؟ أتى إلى عمه يقول يا عم قل لا إله إلا الله، كلمة أحاج لك بها عند الله، قل. أما من غير ما تقول ما أنفعك، ولن يسمح لي ولن يؤذن لي أن أشفع لكافر يخرج من النار ويدخل الجنة، ما يمكن. حطني شيء أحتج به، قل لا إله إلا الله. فأبى، قال هو على دين عبد المطلب، هو على دين جده وابوه، إنه كان لا يؤمن. لذلك البراءات يوم القيامة يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. لما يقرأ كتابه، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. فلما رأى يا رب ودي والله أفتدي بالأولاد، لكن لما تأتي الإنسان يا أخي ليش ما تصلي صلاة الفجر؟ يا شيخ أشغلوني العوال البارحة، الأولاد أشغلوني وتعبت ورحت وجيت، رحت أجيب لهم أغراض ورحت كذا. يا أخي والله الجماعة كان عندهم لقاء البارحة وعندهم اجتماع وجلسنا للساعة 2 في نقاش طويل، ورجيت وأنا متعب ونمت ما صحيت بصلاة الفجر. خلهم ينفعونك، خلهم ينفعونك يوم يفر المرء من أخيه وأمه. يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته زوجته التي كان ربما فعل لأجلها وخشية أن مثل ما يقولون يكسر خاطرها أو يحصل. لو يفتدي يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا. بس يا رب أنجو أنا. والجواب كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. سبحان الله، أدبر، ما هو مقبل يا أخي، ما هو مقبل. ولذلك الله عز وجل يقول من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى. ما فيه والله يا أخي، ما لأحد، كل واحد مسؤول عن نفسه. من اهتدى هدايتك النفس. اهتدى علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه، وبشره النبي صلى الله عليه وسلم بالجنة، وقال ألا يسرك أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى. وفي الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم كما في الصحيحين قال غدا لأعطين الراية رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. اسمع، أحد سمع تزكية لنفسه مثل هذه التزكية؟ من المزكي؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم. والنبي صلى الله عليه وسلم لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. الذي قاله عليه الصلاة والسلام ما هو من ذات نفسه محبة لعلي، يحب علي من حبه العلي قال كذا، لا يا أخي، هو يحب عمه، وقد قال الله عز وجل إنك لا تهدي من أحببت. ولو كانت المسألة مسألة المحبة لهدى عمه، لكن ما هي عنده يا أخي.
عليه الصلاة والسلام، عنده هداية الدلالة والإرشاد. أما هداية التوفيق والإلهام، خلق الإيمان في القلوب، عند الله، ما يملكها أحد، لا نبي مرسل ولا ملك مقرب، ما أحد. غدا أعطي الراية رجلا يحب الله ورسوله، وزيادة على ذلك ويحبه الله ورسوله. فداك الصحابة. يقول عمر بن الخطاب رضي الله عنه: ما تمنيت الإمرة إلا تلك الليلة. كل يقول أنا عسى أكون أنا، يحبني الله ورسوله. ويعني عندي شهادة حقيقة، معي شاهد، رسول الله صلى الله عليه وسلم يشهد بحبي لله وحبي لرسول الله. الله هذه عظيمة. أصبح الناس أتوا كلهم يرجو، ليلهم يدوكون. من أبو بكر، عمر، عثمان، من سيكون؟ فإذا به عليه الصلاة والسلام يقول: أين علي بن أبي طالب؟ قالوا: يا رسول الله أرمد في البيت، عنده رمد، يعني دور واحد ثاني. يعني من حرص كل يريدها، ولا ليس حسد، ما عندهم حسد، ليس حسد لعلي رضي الله عنه، وإنما من حرص كل أحد أكون أنا بصاحب هذه. يا رسول الله أرمد. قال: ائتوني به. فذهب إليه سعد بن أبي وقاص فأتى به يهاديه، قود ما يبصر شيء. فأتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال: أعطيك الراية يفتح الله عليك خيبر. قال: يا رسول الله انظر لي ما أبصر شيء. فدنا، قال: ادنوا مني. فدعا له عليه الصلاة والسلام ونفث في عينيه فأبصر. يقول علي: ما شكوتها بعد ذلك. ثم ماذا قال؟ امضي على رسلك. الرسل ما هو؟ الحليب، حليب الناقة. حليب الناقة ما تجي إلى ضرع الناقة تحلبها مرة واحدة يخرج اللي في بطنها كلها في قدر، لا، تحلبها شوي شوي، حليب قليل قليل. كذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: امشي على مهلك، على مهلك، لا تستعجل. طيب وإذا وقفت صلت ساحتهم؟ قال: فادعهم إلى لا إله إلا الله. وفي رواية: ادعهم إلى أن يوحدوا الله. توحيد يا أخوان، مراقبة الله عز وجل. في حديث اختصام الملأ الأعلى لما قال الله عز وجل للنبي صلى الله عليه وسلم: سلني يا محمد. قال: اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإن أردت في قوم فتنة فتوفني إليك غير مفتون. اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربني إلى حبك. هذه مقتضيات لا إله إلا الله. هذه هدايات القرآن يا أخوان، هذه هدايات القرآن. أسألك يا رب هذه الأعمال، ثم انظر الأمر حبك، ثم انظر ماذا قال عليه الصلاة والسلام: والذي نفسي بيده فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل إنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. انظر رحمة الله عز وجل وعدله، رحمة الله بعباده. تعالى الله عز وجل أن يظلم أحد من خلقه أبدا، بل الله عز وجل يرسل الرسل. الآن علمتم وعلمنا، ماذا عملنا؟ سؤال. كل يوم وحنا عندنا علم يا أخوان جديد، علمنا بالحلال وعلمنا بالحرام وعلمنا بالفرائض وعلمنا بالقربات وعلمنا بما يقربنا إلى الله عز وجل، وعلمنا بأخلاق المؤمنين وصفات المؤمنين وحالهم في القرآن. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا، ما عندهم كبر يعني. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلام. الذين يبيتون لربهم سجدا وقياما، ما قال في الشعابة يا أخوان، حنا في زمن الترف ستسمعون. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
إذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها. قالوا أمرنا، الأمر هنا ليس أمر يعني بأن الله عز وجل يبتليهم، يأمرهم حتى يعصونه ثم يعذبهم، لا، هذه القرية في علم الله وفي قدر الله الكوني القدري بأنها ستهلك، في علمه أن هذا العبد لن يهتدي، ولو تناطحت جبال الدنيا بين عينيه، ولو تلي عليه القرآن، ولو وعظه لقمان، لن يهتدي، الله يعلم هذا. لذلك الله عز وجل يقول للنبي صلى الله عليه وسلم لما أشفق على عمه ماذا قال؟ إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. ليس عليك هداهم، هداية التوفيق والإلهام ما يبيدك. إذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها، وقيل معنى أمرنا مترفيها كثرناهم، المترفين ليلهم سهر وأكل وشرب وسمر وكذب وغيبة ونميمة، فلان مطلق وفلان ردي وفلان يسوى ريالين وفلان ما يسوى قرشين، بس سمرات. ولذلك طلعوا الأطفال، والله يا أخوان أطفال صغار، أطفال صغار. اليوم أنا أرى طفل صغير مسكين أظن في أولى ابتدائي أو ثانية ابتدائي، وخرج الطفل مسكين متعصب. إيش ذا العصابة؟ أين أنت فين الحين؟ وبعدين يقول كلمات أكرمكم وأكرم المجلس أن أقولها، يعني من جاهلية عمياء تسمعها في مجالس الشيبان. من علمه هذه الجاهلية؟ المجالس العمياء، المجالس العمياء، الأفكار المنكوسة، الأخلاق القبلية الجاهلية. إن وجدنا آباءنا على أمة وإن على آثارهم مقتدون. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباءهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير في الآية الأخرى. قضية إيمان. ولذلك إذا حل العذاب بالمترفين لا ينجو الصالحون. لا تظنون يا أخوان بأن العذاب إذا نزل خلاص ينزل هناك قطرات على، لا، واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. إذا أتى العذاب عم، وإذا أتت الرحمة خصت. الله يخص برحمته المؤمن. نعم، لما قالت عائشة لما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن جيش يغزو الكعبة في آخر الزمان، هذا الجيش يأتي في آخر الزمان يخسف الله بأوله وآخره، قالت عائشة يا رسول الله وفيه السوق، ناس مساكين ما لهم علاقة، ما يبغون الكعبة ولا يريدون هدم الكعبة، لكن معهم بضاعة ويريدون يسوقونها، وجدوا الزحمة ويبيعون فيه ناس. سترون كيف الآيات في سورة الإسراء تحكم بهذا الأمر. فقال عليه الصلاة والسلام يصيبهم ما أصاب القوم، يخسف بهم معهم ويبعثون على نوايا. انظر الحكم الرباني. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. أذكر في زمان أظنه يعني في عام 1409 أو 10 أو في الحدود هذا، ألقيت درس في محاضرة في مسجد، كان معنا رجل عامي صالح نحسبه الله حسيبه، هو عامي لا يقرأ ولا يكتب، لكن الرجل يجلس دائما ما تفوت أي محاضرة، بل يخرج هو يمشي للناس يوزع أشرطة ويوزع كتيبات ويوزع، رجل صالح، ويستقبل الدعاة ويوصلهم ويوديهم ويجيبهم. فلما انتهيت من المحاضرة بعد العشاء قال كلمة أنا أرى أنها خير لهم مما قلت أنا كله والله أعلم. قال يا أخوان أنا لا أقرأ ولا أكتب، أنا لا أقرأ ولا أكتب، ولكني أجلس مع المشايخ وأروح مع المشايخ وأسمع الدعاء وأسمع.
وأن الله عز وجل يقول في سورة الليل، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من كان نعم، قال الشايب ذا يقرأ سورة الليل حتى وصل إلى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. إيش قال؟ إيش تعليقه يا أخوان؟ شوفوا تعليق الشايب بالعامية كذا، قال كل منكم يتفكر في سعيه، ولا يقرأ ولا يكتب، لكن اسمع الرد. يقول أنا قرأت القرآن، ما يتكلم لا بلغة عربية فصحى ولا قال ابن كثير في تفسيره ولا القرطبي ولا البغوي ولا ما قالها، فهم القرآن، فهم القرآن. ولذلك قال يا أخوان كل منكم يتفكر في سعيه، من كان سعيه للدنيا في شوف سعيه، من كان سعيه للآخرة كل منكم يتفكر في سعيه. هذا عظيم. انظر حالك، من كان يريد العاجلة همه وغمه يبيت وهو حزين عليها، حزن عليها فريح بها، يخاصم لها، يواصل فيها، يعادي فيها، الله ما يمنعه. كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، لكن المشكلة في الآخرة ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن، من كان همه لقاء الله، من كان همه الوقوف في ساعة القيامة، في ساحة القيامة يوم 50,000 سنة. يا أخوان الهداية شأنها عظيم. من هداه الله في الدنيا هداه في قبره، هداه في ساحة المحشر، هداه على الصراط إلى الجنة. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. ما فيه، كل الناس يزحمون على هذا الصراط أدق من الشعرة وأحد من السيف، منصوب على متن جهنم، كلهم مضغوط. يلا امشي. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نورهم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. ولذلك قال الله جل وعلا بعد ذلك ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. انتبه يا أخي. الفضيل بن عياض كان لص سارق. القرآن يا أخوان سمع الكافر فارتعد، اهتدى أو لم يهتدي، وسمعه كافر فاهتدى، وسمعه فاسق واقع في الظلمات واقع في المعاصي فاستقام وتاب. هذا حال المؤمن. ولذلك الفضيل بن عياض كان لص يسرق، فلما مر بالخربة قالوا الناس انتبهوا هذا الفضيل سارق، فأتى الرجل فمر على بيت تسور الجدار، يقول فوقف على الجدار فسمع شيخ يقرأ ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله قال فقلت بل آن وقعت في قلبه
فتاب فكان عابد الحرمين. أخيراً يا أيها الإخوة، مراتب الهداية 4 مراتب. المرتبة الأولى هداية عامة مشتركة، خلق الله الخلق وهداهم لما تستقيم به حياتهم وتصلح به حياتهم، طعامهم، شرابهم، لباسهم، يقظتهم، منامهم. ولهذا فرعون لما أتاه موسى عليه السلام وهارون عليه السلام باشرهم بالسؤال مباشر، قال: من ربكما يا موسى؟ وفي نفسه أنه يقول: أنا ربكم الأعلى، يقول: أنا اللي ما علمت لكم من إله غيري. هذا الرجل طغيان ما بعده طغيان. فرد موسى عليه الصلاة والسلام، اسمع الرد، قال: ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. انتهى الأمر. أعطاك خلقك ثم هداك كيف تأكل وتشرب وتلبس وتنام وتستيقظ وتنكح وتنجب. هداية عامة، هداية كونية قدرية. خلق الله الخلق بهذا الشكل. خلق الله الطير، علمه كيف يطير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. خلق الله النمل، علمهم كيف يبنون ويكونون قرى تحت الأرض ويدخرون طعام الصيف للشتاء. من علم النمل يا أخي؟ خلق الله النحلة فنحتت وصنعت صنع دقيق في خلية سداسية، ما ضلع يزيد على ضلع. من علمها؟ خلق الله الطائر فعلمه كيف يبني عشه معلق ويعلقه في غصن شجرة. تأتي الريح تحرك هذا ذا فلا يسقط بيضة ولا فراخة ولا شيء أبداً، معلق ومنتظم ما في. خلق كل شيء، خلق الحوت في الماء، خلق. هذه هداية عامة. كل المخلوقات. لا تظن أنك يا أخي حينما بعت واشتريت أنك أفضل من غيرك، لا يا أخي. الله أعطاك ليبتليك لا ليكرمك، لا تظن. الله أعطاك العلم ليبتليك، الله أعطاك الجاه والمنصب ليبتليك. هل ستشكر أم لا تشكر؟ هذه أمور عامة يعطيها الله خلقه كله. المسألة الثانية والهداية الثانية هداية الدلالة والبيان. وهذه الهداية بيد الأنبياء الرسل في الكتب، القرآن، التوراة، الإنجيل، لكن القرآن المهيمن عليها. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. إنك لتهدي. تخلق الهداية في القلوب؟ لا، تدل. وما على الرسول إلا البلاغ، أنت فقط داع. ولهذا لما سئل أبو بكر رضي الله عنه وهو مهاجر عن الرجل الذي كان معه: من هذا الرجل الذي كان معه؟ قال: رجل يهديني، هو النبي صلى الله عليه وسلم. فإن قصد هدايته في الدلالة وهو لا يقصد هذا التوفيق والإلهام فلا، إنما يقصد يهديني، يدلني، وهو صحيح، يهدي إلى صراط المستقيم. فهذه الهداية، هداية الدلالة، هذه للرسول عليه الصلاة، للرسل عليهم الصلاة والسلام، للعلماء، للدعاء، للمصلحين، يدلون إلى الخير. وأيضا للقرآن، القرآن يهدي، هداية دلالة وبيان. فهي الهداية الثالثة والمرتبة الثالثة هي هداية التوفيق والإعانة والإلهام. وهذه الهداية أخص من سابقتيها، فهي أخص، وهذه لا تكون إلا لله. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام.
ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فهداية التوفيق والإلهام، ولذلك كما ذكرنا في عرض الحديث كان أبو طالب مع النبي صلى الله عليه وسلم ويدافع عنه ويقسم في الأشعار أن كلامه الذي أتى به أنه من خير أديان البشرية دين، ويقسم في هذا، ويقسم له بأنه على هدى، ويقسم لن يمسك أحد بسوء ما دامت عيني تطرف. وما امتدت إلى النبي صلى الله عليه وسلم يد بأذى وهو حي، فلما مات أوذي النبي صلى الله عليه وسلم، وضع سلاء الجزور على ظهره وحورب وطورد وحتى أخرج. ومع هذا يقول له النبي صلى الله عليه وسلم: يا عم قل لا إله إلا الله، كلمة أحاج لك بها عند الله، ولا ما عندي شيء، بس حينما أطلب الشفاعة لك يوم القيامة أسأل، يعني أقول هذا يا رب، قال لا إله إلا الله، أحاج بهذه الكلمة، حاج بلا إله إلا الله. لكنهم ما استجاب لهذا لأنه كان صناديد قريش بجواره. فهذه هي المرتبة الثالثة، وهذه الهداية خاصة بالله تعالى، والله عز وجل لا يعطيها إلا لمن يستحق، لكنها أيضا هذه الهداية تحتاج إلى أمرين. الأمر الأول توفيق الله وعطاء الله. لا تظنك أتيت هنا يا أخي من قوتك ولا من ذكائك، هذا توفيق. ولا تظن الذي خرج من المجلس بعد أن سمع ويعلم بأن فيه مجلس وفيه ذكر ثم انصرف أنه يا أخي غبي، وليس بل يكون أذكى منك وأعلم منك وأفهم منك، ولكنه لم يكن موفق، لم يوفق. ولا نضحك على أنفسنا. الكيس من دان نفسه وحمل لما بعد الموت. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، المسائل ليست أماني يا أخوان، لابد أن واصبر نفسك. ليه قال ما قال الله عز وجل واصبروا، لا قال واصبر نفسك، امسكها. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. انتبه نفسك. فتحتاج المسألة الأولى يا أخي إلى توفيق من الله، والمسألة الثانية تحتاج إلى فعل العبد نفسه. أليس ربيعة بن كعب كان يخدم النبي صلى الله عليه وسلم؟ هنيئا لربيعة، ليتني ليلة من الليالي حملت قدح من هذه الأقدح، من هذه الآنية التي كان يحمل فيها وضوء النبي صلى الله عليه وسلم. الصحابة يا أخوان أكرموا بمرافقتهم للنبي صلى الله عليه وسلم ومناصرتهم له وخدمتهم له. أكرموا والله، أكرموا، هذا كرم. ربيعة هذا الشاب ما كان والله يسهر على الأغاني ولا على الملهيات، لا والله. ما كان يا أخي يتصيد الغافلات الساهيات، ما كان هذا. كان ربيعة يجلس يبيت على عتبة باب النبي صلى الله عليه وسلم ينتظر حتى يخرج في آخر الليل لأجل أن يقضي حاجته ويتوضأ عليه الصلاة والسلام لقيام الليل، فيبات هناك يجلس، وحينما يخرج النبي صلى الله عليه وسلم يقدم له وضوء. ليلة يوم قال النبي صلى الله عليه وسلم لربيعة: سلني يا ربيعة، فرصة يا أخي، أريد أرض على الشارع العام أحط فيها دكة. ما هو بحرام يا أخوان، ما أقول هذا، أنا لا أتكلم عن هذا لأنه حرام، لكن أتكلم عن الهمم. أنا لما نقول الصحابة ونحن ننظر إلى هممنا وإلى هممهم، ننظر إلى أين كانوا ينظرون وإلى ماذا ننظر. كان أحدهم يفتش في قلبه قبل أن يتكلم، قبل أن يتكلم يفتش في قلبه. يا ربيعة سلني، قال امهلني يا رسول الله، فرصة هذه. اليوم الثاني: يا ربيعة سلني، قال يا رسول الله أسألك مرافقتك في الجنة.
النبي صلى الله عليه وسلم لا يعرض نفسه لأمر لا يؤمر به ولا يؤذن له به. انتبهوا يا أخوان، لا تظن وما سأله عليه الصلاة والسلام إلا وهو قد أذن له بذلك. سلني يا ربيعة، قال يا رسول الله أسألك مرافقتك في الجنة. قال وغير ذلك؟ قال هو ذلك. إذا فزت بالجنة فلا علي من الدنيا والله لو عشت حافيا وليس لي من الكساء إلا ما يستر عورتي، وليس لي من الطعام إلا ورق الشجر وماء السماء، والله أنني في عيش رغيد، ما علي كلام. المشكلة والمصيبة أن أطعم وألبس وأتفاخر بأكلي وشربي ولباسي، ثم يوم القيامة يكون من اللي يسحبون على وجوههم من النار. هذه المصيبة. انظر ماذا قال عليه الصلاة والسلام: أعني على نفسك بكثرة السجود. اسجد. لماذا؟ لأنك كلما سجدت اقتربت من ربك. إنك ما سجدت لله سجدة إلا يرفعك بها درجة، رفعك بها درجة. اسجد وارتقي يا أخي، مثل ما تقرأ القرآن أيضا اقرأ ورتل وارتقي، فإن منزلتك عند آخر آية. وإياك وأحذر يا أخي أن تكون ممن يأتي القرآن يوم القيامة يزجه من قفاه في النار، أو ماله الذي يتصدق به، أو جاهه، أو لسانه الذي يتكلم به. انتهي. أما المرتبة الرابعة فهي المرتبة الأخيرة الخاتمة، مرتبة الهداية إلى الجنة. هؤلاء استجابوا والله وفقهم وزادهم هداية وثبتهم على الهداية وحفظهم من الضلال والغواية، فلقوا الله وهو راض عنهم، فيوم القيامة يهديهم. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. ومن دخل الجنة يا أخوان، أهل الجنة إذا دخلوا الجنة ما بيقول يا أخي كم رقم بيتي، يقول افتح على الخريطة وطلع عشان يطلع لك رقم بيتك. لا يا أخي، يدخل الجنة يذهب إلى بيته وملكه في الجنة كأنه عايش فيه. ما يذهب واحد يقول لا يا أخي ترى هذا ما هو بلك، روح رقمك الثاني في البيت الثاني. لا. وأقل أهل الجنة منزلة من له مثل ملك الدنيا 10 مرات. هذا مسكين، هذا أقل أهل الجنة. هذا فما بالك بالذي في الفردوس الأعلى؟ ما بالك بأصحاب الغرف التي يرى ظاهرها في سماء الجنة؟ يا رسول الله هؤلاء الرسل الأنبياء، قال كلا والذي نفسي بيده إنهم رجال آمنوا بالله صدقوا المرسلين. وليس معنى رجال أنهم الرجال دون النساء، لا، إنما أناس صدقوا آمنوا بالله وصدقوا. ترى قصورهم في الجنة تطير، تتصورون في قصور في الجنة تطير؟ هذه قصور أهل الجنة. أسأل الله جل وعلا الذي جمعنا وإياكم في هذه الفريضة وفي هذا الموقف وفي هذا المجلس أن يجمعنا في الفردوس الأعلى برحمته فهو أرحم الراحمين، وأن يجمعنا بآبائنا وأمهاتنا وعلماءنا ومشايخنا وكل من أحبنا وأحببناه في الله، وأن يجعلنا ممن يقال لهم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وأسأله جل وعلا أن يجعل حظنا وافرا حينما نقوم من هذا المجلس فيقال لنا قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. ونسأله جل وعلا أن يحفظ بلادنا من كل فتنة مضلة، وأن يقينا شر الأشرار وكيد الفجار، وأن يوفق ولاة أمرنا لما يحب ويرضى. أسأله عز وجل أن يحفظ أبناءنا المرابطين على ثغور بلادنا في الداخل والخارج، يحفظهم بحفظه، يكلأهم برعايته، يحرسهم بعينه التي لا تنام، وأن يحفظهم بركنه الذي لا يضام. أسأل الله جل وعلا
أن يسلط بأسه الشديد على أعداء الملة والدين من اليهود والنصارى والرافضة المجرمين. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا وأرنا بهم يوما أسودا يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة قنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.